السلام عليكم الأصدقاء العائلة، نتمنى تكونوا جميعا بألف خير. لقاكم هذا الفيديو في أتم الصحة. إلا كنتي من عشاق حلوة la crème ولكن كتبغي شي حاجة صحية والجينواز ما كينجحش معاك اليوم وكتبغيه صحي واقتصادي، اليوم نوريك جينواز ناجح بدقيق الشعير فقط بدون سكر أبيض ولا كريمة مصنعة. اليوم تاكلي كيك صحي بمكونات موجودة في كل دار، سهل وسريع. خليكي معايا خطوة بخطوة باش ينجح معاك من أول مرة. هذا الجينواز كيجي ناجح ناجح وشي حاجة زوينة بزاف بزاف، تاكلوه بضمير مرتاح. ندخلوا المقادير والطريقة. بسم الله على بركة الله. غنحضروا هنايا الكريم اللي غنحتاجو في الكيك. هنايا درت نصف موزة، يعني نص ديال البنانه، كنهرسوها ونطحنوها، الاحسن طحنوها. كنخلطوا معها شوية الحليب و crème pâtissière. هذا ال crème pâtissière انا حضرته معكم في القناة. نتوما الا ما عندكمش ديروا النشا او اي حاجة، انا حضرته بدون بيض. صافي كندرت هنايا ملعقة كبيرة ونصف، درت كاس ديال الحليب ديال كاس العبار بالعنبه، كاس ديال العنبه عفوا. كنديرو فوق نار، كنحركو هكايا بحال crème pâtissière عادي، غير انا درتو بدون بيض ودرتوه بدون سكر، حيت درت الموز او البنان. نتوما الا بغيتوه يجي مسكر ضيفوا السكر اللي كتبغيو يكون صحي او العسل، لكم الاختيار. صافي خليته هنايا يبرد. الاحسن نحضروا الكريم قبل الا بغيناه يبرد. الا نتوما غتحضروا شي كريمة باردة عادي. هنايا غنحتاج بيضتان، غنعزل البياض عن الاصفر. غنحتاج هنايا سكر التمر، ولكم الاختيار اي سكر بغيتوه ديروه. انا درت 3 المعالق عامرين صغار ديال السكر ديال التمر، عندي في القناة غنحطو لكم الا بغيتو في صندوق الوصف. كنطربو مزيان بالطراب الكهربائي حتى كيطلع. استعملوا اي سكر كتبغيو او العسل، الا ما عندكمش السكر استعملوا العسل يكون جيد. صافي كنطربوه هكايا حتى كيطلع لينا، كنخليوه جانبا. هاد الجينواز غير تبعوا الطريقة راه غينجح لكم. الناس اللي ما كتقدرش تاكل هذاك الدقيق راه جبت لكم دقيق الشعير ناجح 100%. صافي غنطرب هنايا الصفر ديال البيض، درت ليه قليل من العسل. هاد الكيكه انا ما جاتنيش حلوة بزاف، الا بغيتو الحلاوة زيدوها، انا جاتني هي هذيك شوية مسوسه. صافي زدت هنايا ملعقة من الزبدة او ونصف، ولكم الاختيار، يعني نتوما يمكن تستعملوا الا ما بغيتوش الزبدة زيت الزيتون او زيت جوز الهند، او تستعملوا حتى الحليب الا بغيتو حيواني والا بغيتو نباتي. درت هنايا ملعقتين ديال الحليب. صافي خلطهم مزيان. صافي غنضيفهم على بياض البيض، غندخلو غير شوية بشوية في هاد بياض البيض، حيت الا كنقلبوه يعني كيطيح لينا، ما كيجيش لينا الجينواز ناجح. هنايا واخا كتشوفوه كنقلب بالزربه، راه سرعت الفيديو ما بغيتش نطول عليكم. اما الفيديو راه فيه شي 15 دقيقة ولا 16، ولكن انا سرعته حتى خليته 8 باش ما نطولش عليكم. غنحتاج هنايا دقيق الشعير يكون مطحون جيدا ونغربلوه بديك الغربال الرقيق باش ينجح معكم بدون نشا. صافي كنغربلو. ضفت هنايا 3 المعالق ما يكونوش عامرين ديال دقيق الشعير، 3 المعالق كبار ما يكونوش عامرين، حيت غنزيد مازال ملعقة ديال الكاكاو. كنزيدو غير شوية بشوية، كتعرفوا راه كيشرب هو دقيق الشعير راه كيشرب، ولكن الا درتوه يعني حرش ما مطحونش مزيان راه ما غينجحش معكم. يمكن لكم تبدلوه بدقيق الشوفان، الناس اللي عندهم حساسية الجلوتين يكون مطحون جيدا وتغربلوه حتى هو. غنضيف ربع ملعقة من بيكربونات الصودا نغربلها حتى هي. صافي كنضيف عليها قليل من عصير الليمون الحامض نسيتو هنايا باش تفعل لينا ديك البيكربونات عفوا. صافي كنخلطو غير بشوية بشوية، واخا كتشوفوا كما قلت لكم هكايا بالزربه راه هنا زربت الفيديو. صافي كنضيف هنايا جاني ثقيل شوية، كنزيد ليه 2 معالق ديال الحليب. الا شفتوا هذا الجينواز ديالكم شرب زيدوا ملعقتين ديال الماء، زيدوا وحده في الاول، الا شفتوه مازال زيدوا الثانية، غير زيدوا غير شوية بشوية الماء والحليب النباتي او حيواني اللي بغيتو نتوما. صافي كنقلبوه هكايا غير شوية بشوية. هنايا درت الفران يسخن، انا درت غير يعني جينواز صغير، نتوما صغيرة نتوما ديروا الا بغيتو كم يجيكم يعني تديروا كيكة، تعملوا كيكة كبيرة، ضعفوا المقادير، ديروا 4 بيضات. صافي غنحتاج ورق الطبخ هنايا ندهنوه بشوية الزيت باش يعني نديرو غير الاحتياط. صافي كنقادو هنايا في الطاوه، كندخلو الفران. راه ما وصلش الجوانب ديال الطاوه، انا حيت درت كمية صغيرة ودرتو رقيق، راه ما كيتلصق ما والو، كيجي رطاب. انا غنسقيه هنايا، خليته تابرد، خليه تبرد شوية، كنسقيه بالقهوة، القهوة عادية طبختها ويعني وسقيتو بها. نتوما لكم الاختيار، اللي بغيتو سقيو بها، يعني لكم الاختيار، او تخليوه تتقطعوه وسقيوه. صافي كنسقيو هنايا، كنخليوه حتى تشرب ديك القهوة. انا بغيت النكهة ديال القهوة، راه الا بغيتو ديروا فيه cake roulé، ديروا فيه cake roulé ناجح، حيدوا ليه الجوانب باش يجينا مكاد. ولا عندكم شي حاجة يعني صغيرة، ديروا فيه هاد الجينواز بهاد الكمية باش يجيكم صغير مقاد، حيت انا ما عنديش شي حاجة صغيرة. صافي درت هاد الطاوه، كتجي خفيف وما كيجيش معجن وزوين بزاف. هاد الجوانب ديال الكيك اللي حيت غنخليهم مازال غنستعملوهم. صافي الا بغيتو تقاد ليكم، الا بغيتو هكايا قادوه بالمسطره، الا ما بغيتوش الا يعني عينكم ميزانكم. صافي طربت هذاك الكريم برد لينا، طربته بالطراب الكهربائي. نتوما الا عندكم الا فيه الحبيبات ديال البنان الاحسن طحنوه بال mixeur. شفتوه راه خفيف ما كيتقطع ما والو، ناجح 100%. صافي كندير الكريمة، كندير الطبقة الاولى الثانية. الا بغيتو نتوما تخليوه حتى هنايا وسقيه عادي، ديروا المكسرات اللي بغيتو، اللي عندكم، الفواكه اللي عندكم، يعني اجتهدوا، راه الجينواز ناجح. نتوما ديروا الكريمة اللي بغيتو اللي كتعجبكم. انا درت شي حاجة، جبت لكم شي حاجة اقتصادية موجودة في كل بيت، يعني تاكلوا كريم، تاكلوا كيكة ديال الحلوة ديال la crème زوينة صحية بضمير مرتاح، يعني شي حاجة بنينه بنينه بزاف. كما قلت لكم الا بغيتو تزيدوا الحلاوة زيدوها، وإلا عجبتكم الوصفة شاركوا الفيديو مع الاصدقاء والاحباب اللي كيهتموا بحال هاد الوصفات. كندير شوية الكريم من الجوانب، الا بغيتو نتوما تخليوها هكاك بلاش من الجوانب، لكم الاختيار. صافي هذيك اللي حيدت من الجوانب طحنتهم وغنزين بهم هنا يعني الجناب ديال الكيك. نتوما لكم الاختيار، يمكن ديروا الشوكولاتة، يمكن اللي ديروا ال cookie، يمكن ديروا المكسرات. هنايا خديت شوية la crème، هذا نيت crème pâtissière، زدت عليه قليل من مركز ديال الكركدي، راه كيجي زوين بزاف، ودوك الحموضة ولا فيه شوية السكر كيجي زوين بزاف بزاف. صافي زينته بقليل من زينوه بالشوكولاته او crème caramel يكون صحي. درت ليه شوية المكسرات من الجوانب، ودرت ليه شوية ديال الدوائر ديال البنان او الموز، حيت درت الموز في الكريمة. نتوما ديروا اللي بغيتو، الفواكه اللي موجودة عندكم او بلاش، يعني كتجي هكايا simple زوينة. ديروا crème caramel او ديروا الشوكولات اللي بغيتو نتوما، كتجي ناجحة بنينه بزاف بزاف. الا وصلتي لهنايا مازال ما اشتركتي في القناة، اشترك في القناة وخلي لي واحد like وتعليق زوين بحالك. حتى دقيق الارز يمكن لكم ديروا دقيق الارز، ولكن تغربلوه مزيان، يكون مطحون، يكون مطحون مزيان باش ينجح معكم. يعني تضيفوه شوية بشوية. ندوق شوية معكم، راه جات زوينة زوينة بزاف بزاف، غير جربوها ان شاء الله غتولي معتمدة عندكم، شي حاجة زوينة صحية. نتمنى تعجبكم وتجربوها، ونخليكم الى فيديو اخر ان شاء الله. الى اللقاء، مع السلامة.